من الشعر حكمة. يقال بأننا عربون وأن جذورنا تمتد في التاريخ حتى ينتهي النسب، وتحكى عن جهالتنا أساطير ولكن كلها عجب. يقال بأننا كنا نعيش العمر نحترب ونأخذ ثأرنا جهرا وإن طالت بنا الحقب. عجيب عجيب أننا كنا بوأد نسائنا نرضى ورغم الجهل نغضب حين تغتصب حين تغتصب. فماذا اليوم ننتظر وسيل الظلم ينهمر؟ فهل كانت حكايتنا حديثنا كله كذب؟ فسريا في ظلام الليل تحتجب. فكيف يصدق الأطفال أن جدودهم كانوا كما قالوا؟ وأبلغ شاهد في القوم بات اليوم ينتحب. تتفرجون على سيول دمائنا، أيسركم مرأى الدماء؟ يا إخوة الإسلام أين الكبرياء؟ أنصارع الكفر المقيت بلحمنا وعظامنا وسلاحكم ملأ الفضاء؟ أيمزق المحتل لحم صغارنا ونسائنا وتطبلون وترقصون على صراخ الأبرياء؟ أيسركم هذه المشاهد للعجائز والأرامل تحت أضراس الشتاء؟ أو تطربون من التآوه والبكاء؟ يا أهلنا لا تسفكوا بوجوهنا ماء الحياة، لسنا نمد أكفنا متسولين لما يتاح، إنا هنا لنلوذ عن شرف الجميع ولو نعض على الجراح. ناديت سرية والظلام يلفها والموت ينهش لحمها ويمزق، والغدر يقذفها بكل ضغينة سوداء تنخر في الصدور وتحرق. سوريا ناديتها والريح يقصف ظهرها وغصونها تحت العواصف تسحق. سوريا بدم يسيل وعبرة تترقرق. سوريا فأجابني صوت القنابل صارخا بربوع سرية ينطق. أولم تر الأشلاء كيف تبعثرت ورمالنا بدم البواسل تغرق؟ أولم تر الأفراح كيف تبدلت حزنا وشمل الآمنين يفرق؟ أتيتني لترى الحياة هنيئة والوجه يبسم في رباي ويشرق، لترى عيون الدهر كيف تبسمت وترى غصوني تورق. فرأيتني والدمع يغسل وجنتي والوجه يعلوه القتات ويرهق، ورأيت أزيال القرود تراقصت تقتات من دمنا العزيز وتلعق. رأيت أجنحة الظلام تهدلت والكون يغشاه السكون المطبق. ناديت يا عرب أين عز بنودكم؟ ولم يعد علم الحمية يخفق. أين المروءة والشهامة والإباء؟ أين الجبين الشامخ المتألق؟ إني رأيت الحاكمين أذلة وبأرضنا ساد الوضيع الأحمق. أنا ما عشت يا وطني لكي أجنو ظلام الذل، كي أحنو لكي أركع. أنا للموت يا سوريا فلن أهرب ولن أشكي ولن أبكي لغير الله أو أدمع. أنا ما عشت كي أنداس تحت نعال من قتلوا ومن نصبوا لنا المدفع. أنا للموت يا سوريا
فلن أهرب ولن أبكي ولن أشكي لغير الله أو أدمع. أنا الجبروت يا سوريا، رسمت الموت في عيني لكي أفدي وكي أمنع. شهيد دمشق علمني بأن المجد لا يهدى ولا يعطى ولا يبتاع في مصنع. شهيد سوريا تعلمني وأوصاني على أرقاب من تجبروا على أرضي بأن تقطع. شهيد حمص علمني إذا عاصرت ظلما وظلاما فلا نوم ولا رحب ولا مرتع. وعلمني بأن العرب إن جلسوا بمؤتمر فإن سكوتهم أنفع. وأخبرت بأن زيوفهم زبد وأن كلامهم وهم وأن ظهورهم تركع. فطيب العيش قد ولى، فلا ولد ولا مال لكي يمنع. إليك وصيتي أمي، فلا تبكي على موتي ولا توصي إلى عيناك أن تدمع. أنا ما مت يا أمي، فإن الموت في زمني وفي أرضي جنان جنان تحتها أوسع. من الشعر حكمة.